بابا، شتريد؟ بابا، اليوم ترى درس وما صعب، تقريني اياه؟ ولك يا دراسة هاي؟ انت شنو تقول لي قريني؟ جيب الفلوس، روح للسوق، بيع علاليق. يلا بشولي. كيف بابا نقول روح بيع علاليق؟ خلينا نروح لعمو علاء. عمو، عمو. ها حبيبي، ها عمو حبيبي. بابا يقول روح بيع علاليق. ابوك يقول لك بيع علاليق وعوف الدراسه؟ مو دائما هاي ردتها؟ لا عمو حبيبي، مثل ما قلت لك، اليوم الله قومنا بهذا التقويم الجميل وهذا العقد، فاحنا علينا شنو؟ نطور هذا العقد. كل مره اقول لك هذا الشيء. ابوك تركه، ما يخالف، ابوك اتحمل شو يقول لك، وانا موجود، انا اقوم بكل شيء. خوش؟ عافيه، اريدك تصير سبع، اريدك تصير مثال اعلى. يلا حبيبي، يلا ذهب. عمو. يلا. مشكلة الا الفراسة. عافية حبيبي، حبيبي، يلا عافية.